اللي صار بالضبط؟ احنا تم اعلامنا تقريبا مع 8 ودرجين، 8 وربع، على وجود حريق في مدخل المنطقة الصناعية من جهة مدينة غنوش. تحولنا على عين المكان، تبين اللي ال pipe اللي تجيب المادة هذه الخام من البرمة في اتجاه المنطقة الصناعية غنوش، اللي ما يعبر عليها بال condensat، فما brèche صارت في ال pipeline، فما travaux موجودين sur place، ممكن فما احتكاك بين الاله الجارفة وال pipe هذه، نتج عليه تسرب نتاع ال condensat و l'étincelle هذيك تسببت في اشتعال النار. احنا النار ماهيش نقطة سلبيه، بالعكس نقطة ايجابية اللي هي تقضي على ال risque نتاع الانفجار. احنا تو نقوم بعملية المراقبة نتاع التسرب هذايا. ان شاء الله في الوقت القريب جاي تنقص شوية الضغط اللي موجود في الانبوب ونجموا هكاك ندخلوا بالتنسيق مع ال STEG اللي هي على ذمتها ال pipe هذه. تم غلق المنطقة معناها واجلاء التلاميذ. احنا والحمد لله اضرار بشرية ما فماش. معناها صارت عملية تلقائية لناس وقت اللي شافت ال fuite نتاع المادة هذه بعدت على مكان الحريق. تم اجلاء المعهد القريب من المنطقة هذه. ان شاء الله احنا في الساعات القادمة ينخفض الضغط نتاع ال pipe هذه، وان شاء الله نجموا نتدخلوا ونتفادوا اللي متوقع يصير ان شاء الله. شكرا. شكرا.